اول مرة نمشي ل restaurant marocain وناكل ماكله مغربيه، ماكله مغربيه، حيتاش اي قمقوم كتمشي عنده كتلقاه مخلط شي ستون ولا جايب لينا شي. الطويجين ديالنا ديال الدجاج، زعيليقات، القوقو والجلبانه مع اللحم، تبارك الله مضغوطه، كاين ما يتقال، texture داكشي ديال اهل فاس. السلام عليكم، كيف حالكم؟ احنا في واحد فيديو جديد، واليوم غادي نمشيو نجربوا واحد المطعم مغربي اخر، وان شاء الله كونوا معنا وبقوا معنا في الفيديو باش تشوفوا شنو كاين، وقولوا لنا اشنو سميت المحل في الكومونتيرات. يلا نشوفكم من بعد. هما les prix هنايا، عرفناش هادشي شحال داير، حنا كنتسناو. انا الدجاج بالزيتون واللحم بالبرقوق معاهم مع هذا اللحم بالقوق. والزعلوك. والزعلوك. حط لنا كل شيء في دقه واحده، الله يعطيك الخير. شكرا بزاف. الله يبارك. وفي الاخر الا جات على خاطرك لاله، ملي نساليو شي بريريد منعنع، راكي تما راكي فاهم، هاني نجلسوا على برا ياك؟ وعندك كتصب عليك الشتا، انا ما عنديش مشكل. donc ماشي مشكل. الاجواء ديالها. بريريد واحد اتاي. اييه. مرحبا. voilà، عندنا دجاج، عندنا اللحم جلبانه والقوق، وعندنا بسطيله. بسطيله والزعلوك. واتاي. والخبز. الله يعطيك الخير. Here we go، كما تشوفوا معنا هذا المحل تبارك الله زين، ولا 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 هو صغيور شوية mais en général it's very élégant. نتمناو الماكلة هي غادا تجي دابا، المأكولات غادا تجي. الزليج المغربي كما كتشوفوا معنا، فين ما مشيتي كاين مولات المحل لاله سهام. ايوا حنا ان شاء الله نتسناو الماكلة تجي. de moi دابا غادي نجربوا الماكله، هي البسطيله هذه تحطات كما كتشوفوا، تبارك الله داك الزخرف المغربي، وهذا الطويجين ديالنا ديال الدجاج، زعيليقات، القوقو والجلبانه مع اللحم، خبز. هادشي تبارك الله نشوفه كيبان زوين. دابا غنجربو نقصيو وديك الساعة غادي نعطيو ال review ديالنا. يلا نشوفوكم من بعد. كتشوفوا معنا غادي نجربوا البسطيله ديال الدجاج هي الاولى، هي كما كتشوفوا معنا هنا، تبارك الله مضغوطه، كاين ما يتقال، texture داكشي ديال اهل فاس. نجربو، يا بسم الله يا كريم، بسم الله. نظف، يا سلام، ناري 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 ناري، بسم الله. non والله الا بسيطيله واعره، بسطيله واعرة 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 واعره. بسطيله غنعطيها 9 على 10، واعرة واعرة واعره. شحال هادي ما كليت بسطيله بحال هكا، هادي هي البسطيله ماشي داكشي اللي كيبيعوا شي وحدين. يلا ندوزو للطبق الثاني ونجبدو عاوتاني. كما كتشوفوا معنا دابا غادي نجربوا الزعلوك، شحال هادي انا ما كليت الزعلوك. يا بسم الله، جرب الزعلوك عشيري. انا غنجربو. قول لنا الراي ديالك، بسم الله. Fuck خذ هاد البلاصة هادي انا كنت غافل عليها، الزعلوك واعر. نجربو الدجاج. قلبونا. قلبونا قلبونا في رمضان، نمشيو عند الطنجاوي، والله الا حتى حنا خصنا العصا، بسم الله. لا هادو هادو بصراحة العبارة كاين فيهم احترافيه. نجربو. احترافية المغربيه. هو دابا هو ديال الدجاج مع الدغميره ديالو كما كتشوفوا معنا، بسم الله. الدجاج ديال القصر هذا باين ديال دار. كي جاك؟ مزيان. خذ، ايه غنقول لكم البلد. ديال القصر. لا والله الا واعر واعر. ديال دار المخزن. تعرفني انا ما كنزيدش فيه. شنو نقول لكم، انا ساكن دابا 10 سنين في الميريكان، اول مرة نمشي للمحل المغربي، ما عرفتش ممكن يكونوا بلايص اخرى، mais اول مرة نمشي ل restaurant marocain وناكل ماكله مغربيه، ماكله مغربيه، حيتاش اي قمقوم كتمشي عنده كتلقاه مخلط شي ستون ولا جايب لينا شي حاجة من شي دولة اخرى. واش نجربوا؟ معتبري. الجلبانه والقوق، هذا الجلبانه والقوق، يا بسم الله. اوه هو جليبينات، بسم الله. يا خذ انت بحال جالس في فاس، بحال جالس في في فاس. لودايه، بحال جالس في لودايه. ولا جالس في لودايه ولا جالس في، المهم فين ما عجبكم. لا الصراحة شوف، حنا راه في الغابات. البسطيله انا راه قربنا نساليوها، حنا غادي نسرحوا مع هادشي كامل، ان شاء الله نصوروا لكم ملي نصوروا كامل. يلا see you guys. ها هو مع كما كتشوفوا، كما كتعرفوا دائما انه ملي كتبغي تقصي احسن حاجة هو انك تضرب واحد البريريد ديال اتاي من بعد الطويجين ديالك. تبارك الله اللي شوف لي البريريد كي داير، تبارك الله، داكشي ديال التمازيرت، داكشي ديال البلاد. ها هو hop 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 الكويسة، نعم سيدي، ارى ليا. ايوا كما كتشوفوا معنا الاخوان، هذا هو الفيديو ديالنا. اللي غنجربوا هاد الكيكه كي دايرة. سير ال partie هذا عقيم داكشي ديال مولات الدار. هذا هو اللي كنسميوه مطعم مغربي، كتحس براسك جالس في المغرب، ماشي جالس اللي كتقول لي انا دير لي الروز مع الدجاج، الله يعطيكم الغرق. بسم الله. الله يا سلام، هادشي زين. وكما كتشوفوا معنا قصينا الحمد لله شبعنا. شنو غنقول لكم en général، البسطيله 10 على 10. الحاجة الوحيدة اللي عندهم ناقصه هي الخبز، الخبز مع العشية يمكن كان عندهم هذا، mais en général الماكلة واعرة. اول محل سميتو Moroccan Bites، وملي تمشيو سولوا على انس، انس راه هو اللي طيب، راه تبارك الله هادشي عندهم زين. وما عرفت جاني واحد ال commentaire قالوا لك ماكلتهم، mais الصراحة انا ماكلتهم عجبتني وتقريبا كلها مغربية، ما فيها حتى شي حاجة اللي ماشي authentique. ونشوفكم في فيديو اخر، يلا السلام عليكم.